تخليك ديما كونيكتي وتمتعك بأحسن تغطية وأول ريزو 3G في تونس، وزيد توفر لك لي ميور سمارت فون وكل الحلول باش تكونيكتي انت بالكلي 3G ولا مع الأصحاب بالكلي دومينو ولا مع العائلة الكل بالبلاي بوكس. Orange, votre coach numérique. مساء الخير، مرحبا بكم على قناة الحوار التونسي. يتجدد الموعد مع ايتيك واخر اخبار التكنولوجيا في تونس والعالم. الحدث يخص الصحة الرقمية. أول فوروم يتعمل على الصحة الرقمية صار في الحمامات، كانت برشا شركات ناشطة في المجال التكنولوجي حاضرة في الايفينمون هذايا، واحنا زاد كنا حاضرين بالكاميرا نتاعنا. ايتيك كانت حاضرة في الفوروم نتاع الصحة الرقمية، وهذا هو الريبورتاج. الجمعة والسبت 11 و 12 فيفري انعقد المنتدى الدولي الأول للصحة الرقمية. الشعار متاع الدورة هذه تونس أمام الثورة الرقمية في المجال الصحي. في ندوة كما هكا كان الحضور متنوع بين إطارات طبية وشركات مختصة في المجال التكنولوجي. ليفينمون افتتحوا وزير الصحة واختتموا وزير تكنولوجيا الاتصال والاقتصاد الرقمي، منقسم على 4 محاور: الصحة الرقمية للجميع، منتدى على التليميدسين في خدمة الأقطاب الصحية، لي بروفيسيونيل متاع الصحة والتيك، وأخيرا لي ريكومونداسيون. أورانج تونيزي كانت حاضرة في الايفينمون هذا بما أنها من أوائل الشركات اللي حكيت على التليميدسين في تونس. خدمة أورانج ترجع ل 2012، 4 سنين التالي أورانج نظمت بالتعاون مع سوبكوم أول ندوة على الإي سانتي وحكيت على خدمتها على التليميدسين. Les télécommunications sont devenues centrales dans beaucoup d'activités. Orange, en tant que groupe, peut apporter sa connaissance et sa compétence en matière de télécommunications. Et pour que celle-ci puisse être utilisée de manière efficace, il faut que les gens qui connaissent le métier soient effectivement, qu'on travaille avec eux. Et donc c'est absolument pas surprenant que dans un domaine comme la santé ou les télécommunications, les communications prennent de plus en plus d'importance, que Orange soit effectivement présent. Depuis déjà un certain temps, le groupe Orange, depuis 2007, a lancé un programme Orange Healthcare sur la e-santé. Orange Tunisie a participé aussi à une chaire de télémédecine avec Subcom pour promouvoir effectivement l'utilisation des télécommunications, de cette innovation qu'on peut apporter pour les métiers de la santé. Et donc, ce n'est absolument pas surprenant que sur des métiers de la santé qui utilisent de plus en plus les outils de télécommunication, nous soyons présents aujourd'hui. كلام أورانج تونيزي في الندوة تركز أساساً على التليميدسين مع استعراض ان بروجي بيلوت يخدم اليوم في كلينيك في القروان. أورانج جاوبت على السؤال شنو الدورة متاع الأوبيراتور اليوم في المجال الصحي. بروجي يوري التعاون متاع أورانج تونيزي مع أورانج هيلث كير. Orange Healthcare اللي هي فيليال من الجروب أورانج، واللي هي تعاون سبورت الجروب أورانج تونيزي في تونس في la relève des projets de e-santé, donc la relève des défis du secteur de la santé، واللي هي on accompagne également السياسات الحكومية في تطوير le secteur de la santé. هوني اليوم شاركنا في le premier forum international de la santé connectée, la santé numérique، واللي فيه en fait ورينا وجاوبنا على سؤال quel rôle شنو الدور اللي نجم يلعبوا les opérateurs de télécommunication في تطوير الميدان هذا واللي هي الصحة. ورينا par exemple également أول عملية de téléimagerie partagée ما بيننا وما بين كلينيك في القروان، كيفاش en fait الراديولوج في إمكانه إنه يدخل على la plateforme à distance où il peut consulter les images en fait l'imagerie médicale du patient pour pouvoir en fait diagnostiquer ou pour pouvoir orienter le patient pour le prendre en charge de manière optimisée. Nous sommes présents sur le marché français et acteurs majeurs représentant environ 1600 clients dans les domaines du dossier patient, des soins critiques, réanimation, anesthésie et également de l'imagerie médicale. اليوم وصلنا الأولى التجارب بالنسبة للتليميدسين واللي تربط زوز مستشفيات ببعضهم. البروجي اليوم بدا والمستقبل يخبي برشا حاجات. شكون يعرف غدوة كيفاش باش يكون المجال الصحي؟ التكنولوجيا موجودة،
الحلول التكنولوجية الموجودة، الشركات اللي تبدع تكنولوجيا موجودة، والتطبيق يلزموا برشا إرادة سياسية. المجال الصحي اليوم يمثل تيران كبير للخدمة متاع الطب في المجال التكنولوجي، لكن زادا ينجم يولي فرصة للباحثين الشبان انهم يطوروا اكثر مجال العمل متاعهم ويستثمروا اكثر في المجال الصحي ويوجدوا اكثر حلول تكنولوجية. المجال يستحق اليوم للطاقات الطبية والطاقات التكنولوجية ويستحق الحلول الجديدة. عم وقفة مع آخر أخبار التكنولوجيا في تيك نيوز. مازال الجدل قائم فيما يخص شركة أبل في مشكلتها مع الاف بي اي. الاف بي اي بقرار من المحكمة الفيدرالية في أمريكا طلبت من أبل أنها تساعدها على ديفيروياج متاع ان سمارت فون، ان ايفون استعملوا إرهابي في آخر 2015. أبل مازالت رافضة للقرار هذايا اللي يقوم على قانون يرجع ل 1789. شركة أبل مازالت شادة صحيح في الموضوع هذايا، واليوم تلقى في مساندة كبيرة من برشا شركات عالمية كما جوجل، أمازون، فيسبوك وميكروسوفت. فيما يخص شركة أبل زادة فإنه الشركة هذه تحضر في روحها للكينوت متاع نهار 15 مارس. نهار 15 مارس باش نكتشفوا لايفون جديد، واللي حسب مصادر صحفية اليوم أكدت إنه الاسم نتاعو باش يكون لايفون اس او. نذكركم إنه اسم لايفون هذا اللي باش يكون كبر الإكران نتاعو 4 بوس كان من قبل لايفون 6 سي، وبعد خرجت أخبار قالت إنه باش يكون اسمه لايفون 5 اس او، والمرة هذه تأكد إنه اسمه باش يكون لايفون اس او. بالنسبة لأبل في الليفينمون هذا باش يكشف على لايفون، على الايباد جديد، ويمكن ياسر باش نكتشفوا زاده ابل واتش جديده. شركة سامسونج تحضر في روحها باش تلانسي نهار 11 مارس لو جالاكسي اس 7. لو جالاكسي اس 7 باش يكون موجود في برشا اسواق عالميه، في تونس باش يكون موجود ابارتير من شهر افريل. لكن بالنسبه للجالاكسي اس 7 يمكن ياسر باش يلقى روحه اون روبتور دو ستوك ابارتير من الايامات الاولى اذا كان مش من السوايع الاولى نتاع اللونسمون تاعو. بما انه مصادر صحفيه قريبه لسامسونج تاكد انه سامسونج قاعده تصنع في 17 مليون و200 الف جالاكسي اس 7 باش تطلقهم نهار اللونسمون نهار 11 مارس. العدد هذا الضئيل بالنسبه للصناعه نتاع الجالاكسي اس 7 بارابور اللونسمون تاعو باش يخلي برشا اسواق ماش تبقى الجالاكسي اس 7، وبرشا عباد باش يستناو فاغ اخرى نتاع لونسمون تاع الجالاكسي اس 7 قبل ما يتحصلوا على السمارت فون هذايا اللي باش يخرج اون دو فيرسيون جالاكسي اس 7 et Galaxy S7 Edge. الناس الكل كانت تستنى انه سوني باش تكشف على الكاسك نتاع الرياليتي فيرتوال نتاعها البلاي ستيشن في ار في الموبايل وورلد كونغرس. سوني خلت الناس الكل في التسلل واعلنت على ايفينمون نهار 15 مارس فيه باش يكون برشا تخصيص للبلاي ستيشن في ار والتجربه نتاعها على الرياليتي فيرتوال. نهار 15 مارس يعني نهار الكينوت نتاع ابل باش نكتشفوا التفاصيل نتاع بلاي ستيشن في ار، السوم نتاعها، وقتاش باش تتلانسا، شنو الكونتوني اللي باش يكون موجود على الكاسك نتاع الرياليتي فيرتوال نتاع سوني، وخاصه زاده شنو نستناو من خدمه بالنسبه للجيمنج فيما يخص البلاي ستيشن مع البلاي ستيشن في ار. الموعد باش يكون نهار 15 مارس. شكرا لكم على حسن المتابعه، نتقابلوا معكم ان شاء الله الجمعه الجايه مع اخبار تكنولوجيه جديده ومتحركه. تحيه محمد علي سويسي، خليكم مع دقيقه اورانج. الى الامام. اورانج تقدم لك اليوم الفلاي بوكس، السوليسيون اللي تخليك تتمتع بالانترنت والفيكس فرد وقت. لوفر فلاي بوكس متاع اورانج توفر لك كونيكسيون انترنت 24 اور سور 24 و4 سوايع مكالمات كل شهر نحو كل المشغلين فيكس اي موبيل في تونس وفي اوروبا الغربيه. وزيد مع هذا الكل اتمتع ب5 نوامر اورانج تكلمهم اون ليميتي. الانستالاسيون تاع الفلاي بوكس ما فماش ما اسهل منها، برانشيها وتمتع بالوقت بالكونيكسيون وتكلم بالتليفون ليل ونهار. لأكثر معلومات على العروض فيكس موبيل وانترنت www.orange.tn. تخليك ديما كونيكتي وتمتعك بأحسن تغطية وأول ريزو 3G في تونس، وزيد توفر لك لي ميور سمارت فون وكل الحلول باش تكونيكتي انتي بالكلي 3G ولا مع الأصحاب بالكلي دومينو ولا مع العائلة الكل بالفلاي بوكس. أورانج، votre coach numérique.